مصطفى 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 منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى وأطى بالعطا وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حال اللقاء قال فلتذهبوا أنتم طلقا حق دلدار کو شاہ ابرار کو حق دلدار کو شاہ ابرار کو میرے سردار کو سب کے غمخوار کو میرے سردار کو سب کے غمخوار کو السلام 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 السلام